كدقسو خلخم أب عراتكم كينكم أب حد حساب طرح تجانانكم دو تفلتو كم إلى تزي زارب نيرا كم زي تزي قبر نيرا صبح خما يخون زبلو نقرات ناس تواسكم من حسبكم من ومرخمنا تربشوا دو حد يرفلت كاب عقلنا لعلم حساب مالت كم زنقاساقس ومبر مالتيو ينقاساقسوكم جن زخونا وزيد أيام صالكم من أبني لما أنت مدونا كاب عقلنا لعلم حسابا مجنغن نحادا جزيان موداتا جزيان نسعرلو أسرت ميلاتات كنرينا إذا مفتحتات زيوم تارا مغرطات يكونن عوتات سبات عالمنا زتتقوملو تقامت نقرات يوم كسع موداتا تخاتاتو لنا أمرخم كما جيركم كتزوزوخم تخلون تمهاريخم كرمنا فتم أسرت ميلاتات نتاونا حدا تاريك لكم كاب علتات حدا معالتي ساميل زبهال منسي نبرا ساميل بتعمي جوزنا جرافيكس ديزاينر ينيرو دخونا جن حدا عوي شجر اللو نسون اوفر ثينكينج ويكا عقلنا العالم حسابيو حدا سرح خوهاون كله كاب عقلنا العلي حسب اتعامل اتديزاين تزيفتوخه اتقلم دست تزيبلخه إنا بلا نبوزح ساعتات النحاسبة أبكد مو كمبيوتر كفيلويو زحسب لازم خناد ما بوزح جزيه سرحو أب ساعته يركبن بوزح عدلاتون حليفهم ويوم حدا وان نعوي درجة اللوغوي أرماخ سرح تسويعو ساميل كمز لمودو دما كتنا جمرها نحادا سومن نحاسبة دما سنحا أب موداتا أبون ساميل كمزي بلوو ساميل ودي ناتك عوي جيكاها فتسوم سبن مقان مقاريو فتسوم نمقان كاب مقارن العلي لما أنت بزلك عقمي ناي مفلم تاوسانخا وسن ناي مجمرتا ديزاينكا سراح أجيب زلك عقم سريحها زلكا ديزاين نعماويلكا هاب كاو ساميل حدا نجر ترديو اتچنكت زموت زلو اتسرح خبير وزيكونس أب أمرو زفترو فتسوم كخونا لنزبل perfect كخونا لنزبل حسابكم زغنا ترديو نسخاتكم كبرات عاداتنا كم ساميل كي تخونو حجي إزوم أسرت مفتحتات آب قبري أو علوام بتناي مفلم تعنجمر كلنا أب قصر حدا استغمته ناي 5 سكند حقي the 5 second rule ماينا روبس تبعالت في التدراسي تعلمنا كم زبالتو حدا نقر كسورة حاسبكا أمرخا حمق تجميرو كاب 5 شخص حدا قطر بمزواع مالتون 5 4 3 كلتا حدا إلكا بسرعة خامتاو إذا أمرنا overthinking كي يقبر ويدما كاب عاقنا لعلى خيجنق من قد يعدو مالتيو كالاي نايب قطر كبي ويدما the circle of control كم تنتاو نايروم نقوس ماركوس هوريلس كم زمهرو أمانكو خلتا نقرات زل فلالاي فلات كتقواضا طرو تخيل نقراتن كتقواضا طروم زي تخيل نقراتن فلات ناي سبري تخو تقواضا طرو أي تخيلن سراحكم جن كتقواضا طرو تخيليكم سلازي زي تقواضا طرو نقر نفتر قريفكم نتخيلوا نتقواضا طرو نطرح كل حتا حابو إزي دما شنقاتكم كاباهم العلو أب تخيلوا نقر كل حتا نختقبرو حقزاكم يوم سالساي أب مبس سالساي استقمته 5 4 3 كلتا حدا ولا حتى ميلاتات يوم ويدما جراوند تكنيك تبعيلهم يصوروا شنقاتكم أبز بزحلو ساعات كل جزي زيقورو أبزرياكم زلو 5 نقرات رأيو أبكوابيكم زلو اختنخوهم تخلو 4 نقرات استوعلو أبكوابيكم زلو كتسمعوهم تخلو 3 دمزتات سمعو أبكوابيكم زلو كتجانوهم تخلو 3 جاناتات أجانو أبموداتا كتساتيوهم ويكتبالعوهم تخلو نقرات استوعلو إذا ميلازي أمرخم كابز حلفة چنقاتن كاب كاتسالي چنقاتن وزيو أبزنا حج ساعات أب present movement ولا حتى كيب يقبر راوعي نات چنقات ساعات مهاب scheduled wear time مولي معالتي خامجنا أما معالتي دقائق غير كامجنا غيولز قالتون أما معالتي 15 دقيقة نمجنا مهاب نعبنات كاب كتر 11 ساعات كساب 15 دقيقة نچنقات غزي هاب كابو وصا چنقات تمزيكا نا چنقات غزي خايكونن إلكا نو أمرخا نقرو حمشاي حسابات أو ورقات مصحف إزي چنقاتكا أو ورقات كتصحفو غلخا كابوش تخاوزيو نابدق خمز وصا خوينيو يسمعكا سلازي چنقاتكا ورقات مصحف كاوش تخاختوصو ومكوار مالتيو شادشاي ناي كلتا دقيقة حقي the 2 minutes rule حدا سراع كاب كلتا دقيقة تحت زود توينو حجي قبرو
صباح قبر إلكان تقمت كايو أبا أمرخا كم فايل تخفيتي تصنحمو ጭንቀት ይፈጥረልካ ስለዚህ ክልተ ደቂቃ ስርሑ ስራሕቲ ሕጂ ስርሐዮም ንኣብነት ናብ ሰብ ምድዋል ክኸውን ይኽእል እዩ ኢሜይል ምልኣኽ እውን ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብ ክልተ ደቂቃ ትሰርሕዎም ስራሕቲ ሕጂ ብምስራሕ ኣእምሮኹም ነፃ ክትገብርዎ ይግበአኩም ሻውዓይ ፍጹምነት ወይ ከዓ ፐርፌክቲዝም ምግዳፍ ስቲቭ ጆብስ ዝበሎ ነገር ደን ኢዝ በተር ዛን ፐርፌክት እዚ ማለት ድማ ካብ ዝተሰርሐ ስራሕ ዘይተሰርሐ ፍጹምነት ይበለፅ ማለት እዩ ኣይትጠራጠር سقولك جمر مس جمر كايو ጭንቀትካ ባዕሉ ክጠፍእ እዩ ከምቲ ናይ ሳሙኤል ታሪኽ ከም ዝረኣናዮ ፐርፌክት ንምዃን ክንምኩር ከለና ክንሰርሖ ዝግበአና ስራሕ ከይሰርሕና ንተርፍ ብኡ ዓቐን ድማ ንባዕልና ጭንቀት ንፈጥር ስለዚ ምጅማር ዝሓሸ መማረፂ እዩ ጽቡቕ ዝኾነ ስራሕ ወይ ድማ ፐርፌክት ዝኾነ ስራሕ ክሳብ ዝስራሕ ክትጅምር ኣለካ ካብ ምሕሳብ ንላዕሊ ሻምናይ ምንቅስቓስ ወይ ድማ ፊዚካል ሙቭመንት ኣእምሮኹም ክጭነቕ እንከሎ ሰውነትኩም አንቀሳቅስዎ ወክወሩ ጉየዩ ወይ ድማ ስፖርት ስርሑ ሳይንስ ከም ዝበሎ ስፖርት ክንሰርሕ ከለና ጭንቀት ዝቕንስ ሆርሞን ይሰድድ ስለዚ ጭንቀት ኣብ ዝስምዐኩም ግዜ ተንቀሳቀሱ ኤክሰርሳይዝ ግበሩ ጭንቀትኩም ተበቲኑ ጠፍእ እዩ ተሻይ ብዕንቆት ምትንፋስ ወይ ድማ ዲፕ ብሪዚንግ ጭንቀት ክመፀና ከሎ እስትንፋስና ይቆራረፅ እዩ ከምዚ ኣብ ዝበለ ግዜ ን4 ሰከንድ أيرنا وشتكم سحبوه نروعة سكند تأير وشتكم دما حزوه الموداتا نروعة سكند دقا أتنفسو زيد ما أمرنا سلام يزو الملغتي يلقى خلوه مالتيو أسرعين موداتا مسقانا دما gratitude زي بلنا نقر بمحساب كامجنا زلنا نقر بمحساب كنا مسقنا لنا أما عالت 3 جينا مسقنا لهم نقرات مثلاي أمرنا دما ካብ ጭንቀትና ደስታ ክዛወር ይገብር ስለዚ ኣብ ዘለና ነገር ቆላሕታ ሂብና ኣብ ኢድና ዘለው ነገራት እንሓሰብና ንሳቶም ስለ ዘለውና ጥራዕ ክነምስግን ይግበአና ንኣብነት ተንቀሳቒስና ክንሰርሕ ስለ ንኽእል ጥዕና ስለ ዘለና ክነትንፍስ ስለ ንኽእል ስራሕ ስለ ዘለና እዞም ኣናእሽተይ ዝመስሉ ነገራት ድማ ክነምስግን ይግበአና ካብ ዓቐን ንላዕሊ ምሕሳብ ናይ ጥንካረ መግለፂ ኣይኮነን ናይ ዕግርግር ምልክት እዩ كبرات خاتتلتنا لما أنت بزنقركم 10 نتات كابعتهم حدا تقباراون تراجركم أب هوتكم عاوي لو تمرأيك تجمريكم أمرهم ناتكم مقلقل مبر أزازهم خون كتفقد ليولكم سلازي كابزم 10 ميلاتات نعاهم زتقمكم أين يو أبكم من صحف لي كبرات خاتتلتنا خسع مودات أسلة خاتتلكمنا بغبري نمسجن أبزغز الفيديو بقدامنا تنوضعكم لايك ناشير بمبار نشانلنا حدش سخونكم سبسكرايب بمبار نشانلنا بيتسب نوتكم لقيمها يمسجن أبزل لكم وسلامكم لي تشاو